السلام عليكم، إن شاء الله بخير. رجعنا لكم مقطع جديد. طب ايش طبعا راح يكون عن لعب، لكن ما أعرف أي لعبة. خلينا طبعا نبلش ماين كرافت. راح نشغل الطريق. طبعا راح نبلش باللعبة الكل بحبها، لعبة الروبلوكس. طبعا بحب كتير لعبة الروبلوكس، من أفضل لعبة حياتي. أنا بلعب طبعا. شباب فيكم تنضموا نلعب مع بعض. طبعا هون نلعب هنا. طبعا بفتح، طبعا اسف اذا الصوت واطي لانه امي نامي. خلينا نبلش. اوف بسرعة. باركور، اكره الباركور. ليه؟ في غلط شباب. عرفت شو الغلط؟ ممنوع تضرب. عرفت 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 عرفت. نط. مستحيل أسويها. عرفت الطريقة، أنا بعرف طريقة من زمان، علمني إياها إيزي. أو فيك تعملوها جوا على الحرف. هيك. أصبرت. إيه لوين طيرني؟ جاي بتطير كيف ترى؟ بس أنا هذا معصب، كسر التليفون هلا. يلا ناخدها، بسم الله. أرى لك روح لك بلوك. أنا فنان بالباركور. يعني هاد تقريبا ناخد checkpoint. اوه ماريو، انا ماني منتبه. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. واي. أوه. شباب بدك ولا غيم. واو شوفوا الله، متحمس لأشوفه. واو جي من بعرفه ورد. اوه انا بكره الماري، بكره، بحبه بس بس روح روح يا شد من هاد، حسبالك واحد. يلا يلا وصلنا وصلنا. بس نقدر ننط على، أوه لا صدق بنقدر. لا يا شيخ، وقف روح. لا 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 سرعة. لا لا لا. ما بصير طبعا. اوه تذكرته مرة أنا ما نجحت بهاي، ضلتني أحاول. عرفت هذا ال map بس لا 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 لا. اصحك اصحك توقع، اصحك اصحك يا وديع. بس وقف وقف. لا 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 وصلنا وصلنا وصلنا. راح اخاطر، تعبتني. هاي سهلة نوعا ما، سهلة عن جد. Checkpoint. في ناس طبعا ما باخدوا ال checkpoint، ليش؟ يعني نفرجوك ان هن ابطال خارقين، ما حدا بيقدر انه يسبقنها، وبطلعوا اذا ما اخذوا ال checkpoint بيجوا بيرجعوا من اول وجديد. خد checkpoint يا اخي، لاعب ولا ملاعب؟ مصمم ال map لازم ياخد checkpoint. اخدنا. ليش هاد؟ بدنا نغطس فيها وحال. نط. الله شو هاد؟ يا لا ما بقدر هلا، ما هلا جي. طبعا اسف اسف اذا مش لقيتوا كلام. والله بسم الله كفاية 1 2 3 بنطيرين. لا وي دعاس الله. طلعت برا. اوف محل تاني. طبعا اللي بعرف يصمم map تحت بالتعليقات يكتب لي، اللي بعرف يصمم مابات واللي بيصمم مابات يبعت لي. يلا بتشوفوا بتشوفوا بتشوفوا. إيه طبعا شباب بس زيها زيها. طيب بلا مشاكل. ها شو هذا؟ أنا ما بحب المابات اللي ما فيها شي، بحب القتال كذا. هاي مابات. حدا هنا. مثلا لكن ما بدي هون يا أخي. حظي. تومي يا ولاد، وين يا ورقة؟ وين راح؟ حفظت. دقيقة شباب. هيا هيا. شو اضحك علي؟ سحري سحري ما. طبعا يعني خلص لأنه وصل نهاية الفيديو اللي تنتظروا دعاية مرة يمشي. لين وصل نهاية الفيديو لا تنسونا بال like وال share.